هواي طلبتوا مني وقلتوا لي شلون تفتح. شباب، هسه حفتح وشوف بعينكم. اول شغله نسويها نفرش اللالون على مود نفتح، بس قبل ما نفتح لازم نشرب هذا العصير لان الجو كلش حار. ايش قد تتوقعون سعر هذا العصير شباب؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. وهنا وصلنا لاكثر شغله احبها اللي هي من نطشر الغراض. يا اخي تحس الدعافيس راحة نفسيه. ورا ما طشرناها نجي ونذب الكرتونه جوا ونبدا نفرش بالغراض، تشوفوها ايش قد راحة نفسيه. وهنا نبدا نصفط المقاويات من البداية لحد النهاية شباب، وهذا شكلها النهائي شباب. وهنا نبدا نطشر السوارات شباب، وحده وحده. لا والله مو وحده وحده، هاي صمصم. وما قلتوا لهم نشتري من هاي السوارات، اصلا سعرها كلش رخيص و1000 دينار. وهنا نبدا نطشر انواع التقويه مال اليد، وانا وجاي اطشر بيهن احس بروحي دخت، كلش دخت شباب. وهنا نبدا نفرش الاوزان العالية شباب، ونبدا نفرش بيهن وحده وحده شباب من هنا لحد ما نوصل للنهايه. وهنا اكثر سالفة ضوجني من ابدا افتح بهاي الاكياس وكلش تعب. النوب المشكلة مو هنا، المشكلة انه انا افتح بيها وما تنفتح، صار لي ساعة بوحده بوع شباب، كلش تعب. وما بقى الا ايام معدودة المحرم الحرام، وجبت لكم هاي السماعات القوية شباب وكلش رخيص. انتم بس شوفوا لهاي النوعية الثانية، كلش حلوه، عبالك تلفزيون. واكثر العالم جاي يسوون تكساس شباب ب 200 وب 300، وما يدرون بهذا المنتج سعره 5000 وراح يطلع التكساس بخلال اسبوع واحد. واللي مجرب.